الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة Cuisine. واش راكم يا حباباتي ويا خياتي؟ واش راكم مع الصحة؟ كي راكم؟ كي صبحتوا مع الحالة هادية ولا راكم شوية؟ واش حالكم مع الكورونا هادية؟ رانا نسيناها شوية، ماشي كما كانت النهار الاول قوية. ما نعرفهم يقولوا ولات، والله الله يبعدها علينا ان شاء الله قد ما بعد السماء على الارض ان شاء الله. واش نقول لكم؟ واش راكم قاعيتك؟ واش راه وليداتكم؟ واش راه جملتكم؟ الا نتوما تكونوا بخير حنا نكونوا بخير، امين يا رب العالمين. راح نديروا اليوم وحنوري لكم اليوم راح ندير تشكتشوكه. كنت حندير حاجة اخرى بلا ما نقولها، mais حبيت ندير حندير تشكتشوكه. Voilà تشكتشوكه. كنت تشوفوا الفلفل كاين الاحمر، ال rouge، le vert et le jaune، الاصفر والاحمر والخضر، هم مشللين كاع مشللين. طوماطيش هاي لك، les tomates fraîches هام لك مشللين. Voilà طوماطيش هاي لك مشلله مشلله كاع بالطبع والشان. Ça dépend نزيد، ça dépend ما نزيدش، ما نكذبش عليكم. هذه الثوم قشرتها ومنقيه ونحيت لها العسلوش تاع الوسط. درت نص بصله تاع الثوم. هنايا طوماطيش مصبره، مغرفه تاع القهوة معمره، وهنايا الملح. Voilà وهنايا درت واحد ال carcasse تاع الدجاج parce que ما نحبها، ماشي باش ناكل الدجاج، non، غير على الريحة على البنه. درت هادو زوج كركاسات تاع واسمو les carcasses، هذاك الظهر واسمو تاع الدجاج، هام ليك درتو في la sauteuse. C'est une sauteuse غادي ندير فيها شكشوكه، ندير فيها، فهمتي، هاي ليك c'est une sauteuse. دوكا تيك راح نبدا ندير لها هاد الاخر، ندير له الثوم، غندير لها الثوم، نجيب سكرفج الثوم وندير لها الزيت. نسيت ما قلتلكمش الزيت، وهذه الزيت، زيت المايده كما تقولوا. Voilà هاي لك. Donc ندير الزيت. حنا هنا تشكشوكه نديروها بالدجاج اصلا كاع باش تعطي le goût، ماشي باش طيبوها بالدجاج. C'est pour ça ما درتش طراف، كاين اللحم mais بغيتش ندير طراف parce que علاش؟ تشكشوكه كي ديرها le goût تاع وصفه تاع هي elle se marie avec le poivron. Alors دوكا ديك هكذا ندير الزيت هكذا كاع، ندير الزيت هكذا تجي شوية مدمه. Voilà انا تشكشوكه نحب يا خوتكم، نحب كلشي ميدم هكذا. قلنا نسكرفج هاد واسمو هاد الثوم، سكرفجو. Voilà سكرفج الثوم. Voilà هكذايا. انا la wifi قلت لكم راني نخدم الفوقه ماهيش تمشي لي القناة مليح. شحال من المونتاج مازال ما درتش، 100 حاجة ما درتهاش، هي حابسه هكذاك. دوك راني كنت رايحة ندير حاجة اخرى يبقى خفت ما تمشي. Déjà البارح زوج قناة ما مشاوليش، la wifi ما كاش. راهم يخدموا فوق الدار فوق كاع، راهم يديروا les هذوك les radars et tout تاع واسمو الخيوط كاع تاع الناس فوق الدار تاعنا، هادو دارنا اللي كبيرة. Alors ça fait que ما عنديش، alors ما المونتاج ما نقدرش، يبقى غير الدور ما نقدرش نديرو، je peux pas le faire. Alors راني نستنى، c'est pour ça دوك درت شكشوكه، قلت الا خرجت خرجت ولا ما خرجتش بحار. واش نقول لكم، هذه هي وسمحوا لي. Voilà وراهي السميشه راهي على بالكم راهو le mois de juin، واحد السميشه راهي تخبط. انا الصباح تجيني في الكوزينة السميشه، السميشه تجيني في الكوزينة راهي. واش نقول لكم، المزية كي تجيني دوكا خير من العشية، ما نحبهاش العشية. دوكا السما راني ندور ما نسخن واش عليه، mais après العشية ولا لا جيراني يجيهم العشية سكتي برك، ولا on fait sur la plage ولا on dirait ils sont sur la plage. Alors ça fait que نسمع معاهم ندور نروح للبيوت لهيها شوية باردين، mais الكوزينة تشعل مع الصالون. الصالون دايرت له واحد les rideaux زعما السمش ما تدخلش، الدنيا كاع تبان حمراء. J'aime pas trop le soleil انايا، j'aime pas même. نحب الشتا، نحبش السميشه، نحب السميشه de temps en temps، ماشي ما نحبهاش mais j'aime pas، c'est la vérité. ما نحبش السميشه بزاف، هذا هو، ماشي ما نحبش السميشه mais c'est comme ça. دوكا نحكي لكم على فطوري، هيا لا علينا، نحكي لكم على فطوري. دوكا هذه هكذا نقليها، نديرها تتقلى، نديرها تتقلى هكذا، هذه مع الزيت هكذا، الثوم هذه مع الزيت، ونديرها قطرة تاع الماء، قطرة تاع الماء على هذاك. على بالكم على داك الثوم تلهبوا بخف النار، تلهبوا النار غير شوية هكذا هكذا، قطرة برك هكذا هكذا. Voilà هكذا غير قطرة برك. Parce que تلهبوا النار هكذا. Après ندير طوماطيش مصبره وندير الملح. هي تشكتشوكه تجي بالطوماطيش تاع الحب والملح، واللي يحب يدير فلفل كحلة، فلفل كحلة ما نطيبش به، والطوماطيش المصبره ماشي بزاف تقراص، غير انا من غير فاش كيكونه، وكل واحد على حساب الفلفل اللي عنده، شحال من الفلفل شحال عنده، كيلو 2 كيلو ورطل، on sait jamais رطل. ما ديروش الطوماطيش تاع المصبره بزاف في التشكشوكه، هاي تجي قارصه غير شويه. انا درت مغرفه وتاع القهوة ويا ربي نديرها كاع طوماطيش تاع الحب. Oui voilà، دوك نولي معاكم. Voilà يا حباباتي، voilà نزويكم تشوفوا شويه. ها بدا يتقلى هذاك les carcasses تاع الدجاج. Voilà، à petit feu هكذا بالطبع والشان. Voilà، دوك هاتيك نضيف لهم هادي واش يقولها، هاد الطوماطيش مصبره نضيفها لها، parce que هنايا الزيت، درت الزيت. ديما نحبها بالزيت، ما نحبهاش هكذاك زعما. بعدا الملح، هذا شاف ندير الملح. Voilà، هكذا هكا. راكو تعرفوا دوك اللي يعرفوا، ماناش نورونا كيما انا كيما الناس كيما كاع يديك اللي يعرفوا بعدا هم يعرفوا، وكاين سبحان الله كاين اللي ما يعرفوش، ما ملي كانوا صغار يماك ما علمتش. انا عندي هنا واحد النساب ماشي عندي واحد الناس جيران et tout نعرف، ماشي الله غالب عليهم، ماليهم ما علموهمش، الله غالب مساكن الدراري ما عليها ما كاش علاه. Alors كاين اللي ما تعرفش، كاين اللي ما تعرفش، même تعرف طيب، تعرف تغلي مقارون تقول لك نعرف، mais طيابات هكذا ولا تقلي ولا هذه elle connaît pas، c'est pas mais la faute ماشي تاعهم، ماشي faute تاع الدراري. Donc لا علينا، باش ما تقولوش زعما يتورينا ولا non non non، على بالي باللي الناس كاع تعرف طيب، mais malheureusement رانا نورو الناس اللي ما تعرفش، ولا كل واحد عنده la spécialité تاعو هكذا، فهمتوني؟ كل وحده la spécialité تاعها، parce que لاش ماشي كاع الناس كيف كيف. هذا الملح voilà، ما نديروش كاع، ما نضيفوش كاع. Voilà هكذا. ما نقولوش راح واحد يوريك اللي نعرفوها حنايا، وبالك واحدة اخرى ماشي هذه الطريقة تاعها. كل وحده وطيابها، كل وحده و les astuces ديالها. Donc هذيك حنا رانا نورو اللي دارت كيما حنا دارت، واللي ما دارتش الله يبارك، واللي تعرف خير ماذا بينا وتورينا وحنا نورو، وهذه هي الدنيا، c'est comme ça هكذا. Voilà، وما يورونا وحنا نورو لهم ونتلاقاو، وهذه هي الحاله. ماناش نقولوا حنا نعرفوا خير من الناس ولا هكذا. Donc تقلات هكذايا، راني نقصت لها bien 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 bien. Donc نغطيها، على بالكم نغطيها باش نجيب واسمو هذيك نحط فيها المغرفه. طاح لي ال tringle هنايا تاع واسمو تاع البالكون، وطاح فوق ال tringle فوقها وتكسرت. يبان نجيب ندير هكايا، نحط المغرفه، نغطي هاد واسمها هاد la sauteuse، نغطيها. Voilà، نغطيها هكذا. Voilà، نغطيها، شوفوا هايليك، راكم تشوفوا. Voilà، هايليك الداخل يطيب هايليك. Voilà، راح ندير لكم طوماطيش دوكاتيك. Voilà، باش ما يتحرقيش هذاك التوميتو، نسبق الطوماطيش هكذا، هي déjà طيابه هكذا. Voilà، نديرها هكذا بالموس هكذا باش تطرى، باش القشور تاعها يطراو، تقبوها هكذا. Voilà، انا نقول لكم نعاود لكم، راني نوري اللي مازال ما يدخلش الكوزينه، واللي كل وحده وكيفاش. Voilà، واللي ما عندهاش القلب تولي ديال القلب ولا فهمتوني، كان يقطعوا يقول لك je m'en fous parce que ماكله وتدخل في الكرش وبزاف. انا نسمع الكلام هذا ماشي في القناه، سمحوا لي، نسمع هكذايا الناس هكذا يقول لك moi je m'en fous الماكلة من voilà، فهمتوني؟ Alors non non، tandis que non، ماشي هكذاك، لازم الماكله، حتى الماكلة نديروا لها الاخر تاعها. استناو تشوفوا، ما كنتش تشوفوا مليح. Voilà هايديك. Voilà voilà، هو نقشرها هكذا هكذا باش نروح déjà هذه la première. دوك نقطعها ونروح نديرها، parce que علاش؟ باش ما يتحرقليش هذاك التوميتو، نسبق فيها، نحي لها هاد العسلوج هذا هكذا هكذا، ونديرها بزريعتها، نديرها بالزريعه تاعها. Tu sais pourquoi؟ باش هذيك الزريعه تطلق. انا ماذا بيا ما نديرش الزريعه، شوفي نقولوا وليت نحيدها parce que الزريعه هذه اللي توجع اللي عنده l'estomac. voilà هاي لك نقطعها بالطول كيما نقطعوا زعما كيما نقطعوا سمي لي عليه، ودرت فوق الفلفل بو عليا مانيش في راسي. كيما نديروا البصل كي نقطعوه هكذاك en lamelles هكذاك. ben voilà هكذا نحي الزريعه هذه. الزريعه هذه راهي تقتل l'estomac. voilà c'est pas bon pour l'estomac. voilà نزيد نشللها باش نعرف بلي تنحات. voilà هكذا هكذا. دوك نروح نبلونجيها direct لداخل واسمو داخل. voilà بلونجيتها داخل la sauteuse باش ما نزيد لكم وحده ياقي نكمل باش ندير لكم الفلفل حلو واش كاين فيه. حاجة فيه je sais pas، كاين اللي يعرفو كاين اللي ما يعرفوش parce que الفلفل c'est comme ça. انا شفت الناس قور عرب داصر، شفت الناس كيفاش يطيبوا et tout. كاين الفلفل اللي هكذاك ديروا ها كي نحلوا الفلفل شتي فيه هذوك البيوضه هذوك تاع الجناب ديالو et cetera، وديك الزريعه يديروها تقول لك واش عليه فلفل، تبقى تقسموا على زوج طف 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 تقطعوه ولا non non. هذوك يمرروا سبحان الله، هذوك يمرروا الطاجين. non لازم هذوك يتنحاو يمرروا طاجين سبحان الله العظيم. هذوك هذاك الفلفل يتنقى ويتشلل فهمتوني ويتواسى. دوك هاد الطوماطيشه هذه سمحوا لي راح نزيد نكملها نديرها باش ما تنحرقليش هذيك la sauteuse. voilà هكذا نحي لها هاد القطمير هدايا، نحي لها قلت لكم ما نحيش ونحي الزريعه هذه. شوفوا الزريعه نحي هذه جاية خضراء. شوفوا pourtant هاد الطوماطيش من la qualité هذه تاع يزقولها la crabe، هذه هي الغالية. حنا هنايا هذه الغالية. eh ben انا غير هي نتيليزي، غير هي للشربه لكلشي نشريها غير هي، jamais نشري وحده اخرى هذيك تاع تونس ولا non. انا هذه هي الطوماطيش تاعي. voilà شو ساعة تجي طيبة ساعة تجي خضراء تشهيك وساعة تجي خضراء. voilà انا حنزيد نكملها. voilà خاطرها ومن بعد نبلونجي الفلفل. دوكا نوريكم على الفلفل. voilà سنبدل الماء ديالو، نبدل الماء تاعو تاع طوماطيش parce que تاع طوماطيش. voilà دوك الفلفل الدور تاع الفلفل. voilà الفلفل لازم كي انا قسمته هنا على زوج. voilà انا نحيت له راسو كما يقولوا. هذا هاو العسلوج هذاك اللي قلنا يتنحى، هاوليك هذه نحيتها. هذا الابيض، هذا الابيض هذا نديروا له هكذا. كتشوفوا يلزم ما يكونش، وكي يكون يمرر. انا عندي انا كيما نقول انا هذه هي التشكشوكه تاعي نحي لها كل يوم، même يروح ليا الحال. دوكا راح ليا الحال بصح راني نوري لكم. voilà هذا يتنحى، هذا تاع الفلفل يتنحى، لازم يتنحى. راكم تشوفوا لازم يتنحى هكذا. هاي دوكا هيك شوفوا هنايا، هاي لك الفلفل مشلليتو، ما تقولوش راني حطيتو هذه تاع الماعون تاعي مقيقيه فيها غير الخضرايتو. voilà هكذا، voilà هكذا. après تقسموها على زوج هكذا كيما تعرفوا، ولا زيدو تقسموها باش يجيكم زعما الحاجة تجيكم سهلة هكذا. دوك هذه تشلل هكذا، ترموها في تبلونجيوها في فيليان ولا باش ديك الزريعه تتنحى هكذايا. voilà هكذا، ها هكذايا. هذا الابيض déjà مزعوق، déjà عندي انا مزعوق. دوكا on passe هكذايا. هاوليك هاي تشلل هنا، شوفوا سما الزريعه ما تقعدش. دوك نجوزو لهنايا. هذا الفلفل راني نقطع فيه، فهمتوني؟ انا الفلفل راني نقطع فيه. هذا دوكا تيك نبلونجيه الفلفل هذاك، نبلونجيه في داخل la sauteuse اللي راهي تميجوتي لهيها، اللي تتقلى لهيها باش يدخلوا الطياب، باش يدخلوا الطياب تاع الفلفل. voilà هكذا باش يدخلوا الطياب هكذايا. هذه هي التشكشوكه. وتجي عظيما وتجي بالثوم هكذا. كاين يديروها بالبصل، بصل وطوماطيش، mais انا non، تجي عندها واحد ال goût، تجي بنينه ودير فوقها ولاد الدجاج كيما زمان، تاع زمان زمان زمان. mais انا je préfère نحب تاع واسمو، moi je préfère نحب هذه تاع الثوم، تاع l'ail، تجي سما هي على اصولها، تجي هكذايا. mais après كان يديروها بالبصل والطوماطيش ويكسروها الحبة تاع الدجاج فوقها بلا ما يخبطوهم، فهمتيني؟ وهذه تاع الثوم تاني كيديروا لها، mais انا j'aime pas، ما نكذبش عليكم، ما نديرها. voilà حباباتي، شوفوا كش راهي شابه، شوفوا ديك la sauce العزيزة، والله واحد الريحة راهي فيها، ما نقول لكمش كيفاش راهي فيها الريحة، واحد الريحة واش نقول لكم. شوفوا شوفوا شوفوا، هاي غير في دامها برك، راكم تشوفوا تجي ما شاء الله، ماشي نكذب عليكم، ما شاء الله تجي. دوكا تيك نزيد لها الحبة تاع الطوماطيش اللي قلت لكم قبيلة، voilà نزيد الحبة تاع الطوماطيش هذيا، والفلفل jamais يديروا الماء من قبيلة، درت قطرة على جال واش يقولوا، على جال الثوم. يبقى من هذيك ما نزيدش انايا خلاص. après كي قريب الطيب زيد لها زوج سنات تاع الثوم، سكرفجهم لها من الفوقه. شوفوا دوك هذيك انا رايحة ندير دوك هذه، راح نحي هاد الكركاسات هذويا. نحي هاد les carcasses من فوقها من تماك باش يكفيني الحال، باش يكفيني الحال. كاين غير فيها هكذا. نحيهم parce que ما فيهمش الروح، خلاص هادو نطابو. voilà هكذا. دوكاتيك شوفوا كيفاش، شوفوا غير تعوم غير في دامها، voilà شوفوا. الملح راهي juste. دوك ن plonger هاد الفلفل لداخل، ندير نص نقلبو ونزيد النص الثاني، voilà. ونقول لكم ثاني تحبوا ديروها ثاني في المرقاز. Les poivrons ça se marie toujours avec le poulet ou bien avec les merguez. Voilà. Alors le poulet، التشكشوكه، فلفل يتناسب مع الدجاج ولا مع المرقاز. صدقوني سيوها كاع بالمرقاز تجي تهبل، تجي تهبل بالمرقاز. voilà هكذا. دوك نزيد الاخر، voilà. نساوت القلمه، ما نحب علاش راني ندير بيدي parce que نار وخضريتو كاع يديكم يولوا. شوفوا هاد الحمر اللي تشوفوا، شوفوا les gants فاش حموره، يبقى يديكم يولوا هذاك حموره. alors انا كي نقي الفلفل، كي نقطع الفلفل ونقيته ندير les gants هكذايا باش يديا ما يبقاوش. شوفوا داك الماء، شوفوا الماء هاوليك. انا ما نديرش الماء، donc هكذا تخليها تكتك في غردها بعقلها هكذا. هاي déjà petit feu، فهمتوني؟ et après نزيد لها après حبيبه طوماطيش من الفوقه وسنينه تاع الثوم، وكي طيب voilà لازم تكون غير بلا عقل. دوك هاد واش يقولوا هاد الفلفل دوك يحبط، هاو دوك ساو طريري او خضر، دوكا كي يبدا يدبال خلاص يحبط، voilà. وتقعد هكذا طيب بخاطرها غير بالعقل برك، غير بشوية برك هكذا هكذا نديرو هكذا، voilà هكذا ونغطوها. كي نغطوها تطلق la vapeur هذيك تدبل هذاك الفلفل، voilà la vapeur تدبل هذاك الفلفل، voilà هكذا غير بخاطرها. هذا هو كتشوفوا، voilà هاي اللي كطيب بعقلها، voilà طيب بخاطرها، voilà voilà هذا هو، voilà voilà. شوفوا. قلت لكم نزيد طوماطيش، ما نزيدش طوماطيش، جات سوا سوا، جات معسله، صدقوني جات معسله، جات ما شاء الله. ni ملح زدت لها، صدقوني جات معسله. شوفوها ni ما ni والو. طوماطيش زدت لها 3 حبات كبار تاع الصباح تاع القبيلة، وطوماطيش مصبره هذيك ناقة مغرفه. جات نقول لكم دوك هاد الدجاج نردو لداخل باش يشرب شوية مريقه. voilà هكذا نردو لداخل باش يزيد يطلق شوية، parce que باش ما يجيش ناشف. هكذا نديها لهيها. voilà ما بقى لي غير نزيد لها برك شوية تاع الثوم اللي قلت لكم تاع البنه، شوية ثوم. voilà شوية ثوم، هايليك شوية تاع الثوم هذه نزيدها لها باش تجي بنينه. voilà على البنه، الثوم مليحة déjà حتى la santé. voilà franchement مليحة حتى la santé. voilà شوفوها عندنا القليلة تجمرت والله، جات تعرفوا العسل كي العسل، جات معسله. des fois الفلفل يكون شباب و des fois ما يكونش شباب الفلفل، سبحان الله العظيم. هذا جات معسله، صدقوني جات معسله، جات معسله. شوفي هايليك، هاي نهضر ونعاودها، نقول معسله معسله، بقى بزاف عليكم. صدقوني جات تهبل، جات ما نقول لكم ni ملح تزيدي لها ni والو. واش نسيت حبيبه فلفل، هذا ما كان. واش نسيت حبيبه فلفل، mais sinon صدقوني جات واش نقول لكم عليها، parce que خليتها تكتكت بعقلها وتجمرت بعقلها. شوفي جات ما شاء الله. راني حابة نحي لها شوية هاد la sauce، نزيد لها شوية الفرنو هكذا هكذا باش تزيد تشرب غير شوية برك، parce que la sauce تاعها جات واش نقول لكم. جات هادي دوكا ما نديرو لها ni ولاد الدجاج ni rien du tout، هادي هكذايا تاع البصل، تاع البصل نديرو لها البصل، نديرو لها لولاد الدجاج من الفوقه، باش شغل عقده نديرو لها لولاد الدجاج من الفوقه كي تكل oignon tomate. Mais après كي تكون l'ail jamais نديرو لها avec l'ail، jamais نديرو لها بالثوم، jamais نديرو لها الدجاج الفوقه. Après si حبيتو une astuce pour vous، هذيك ما نقدرش نقول لكم. تحبوا une astuce، تحبوا باش ديروا حبيتوا هاد الدجاج من الفوقه ديروا كيما تحبوا، mais انا ما نديرش. Voilà هاي لك، واللي تحب دير، انا نقولها لكم ونعاودها لكم، mais انا ما نديرش. Voilà يا حباباتي، كان اليوم الفطور تاعنا تشكشوكه كيما وريت لكم كيفاش تنقى كيفاش. دوكا راني زدت لها درت لها رشه تاع معدنوس باش تجي على الريحة برك، ما هي ما تجيش بها، mais انا زدت لها astuce هكذا باش كي ناكلوها تجي ديك الريحة تاعها وتجي شابه. هذه شلاضه تاع cornichon، شلاضه اللي قلت لكم شيتها هكذايا مخلطه على كل اللون، ودرت لها cornichons، les petites tomates cerises، les olives noires et cetera. Voilà هذه ما تجيش بالبصل هاد الطوماطي هاد الشلاضه هذيك. ونشتركها معكم يا حباباتي، ماذا بيا تذوقوها معايا. جات تصدقوني جات عسل هذيك، ماشي راني نزوخ لكم. كاين فلفل مليح وكاين فلفل ماشي مليح، des fois يجيب يخرج القشور هكا تقول راني قشر فيه، mais هذا جا معسل وطاب على خاطر وطاب بالعقل، تكتك غير بالعقل. Petit feu ملي بديتو نزلتو ni قطرة ما غير ديك القطرة اللي شفتوها مع الاول مع الثوم باش ما يتحرقش الثوم، sinon صدقوني طابت غير بالطوماطيش الخضراء و même pas مغرفه تاع طوماطيش مصبره. Voilà والثوم ودرت لها والملح c'est tout، ما درت لها ni كركم ni هادي ni هادي، درتها كيما تاع زمان، parce que انا ما نديرش في الشوكة، مازالني على عادتي التقليدية تاع زمان. Voilà دوكا هاتيك راكم تشوفوا يا حباباتي، ولا عجبوكم قولوا لي، الا عجبتكم تشكشوكه واش حكينا من قبيلة. Voilà هي تجيب الدجاج، الدجاج هي اللي تجي شباب به، تجي le goût شباب. Après المرقاز اللي عنده le goût تاع المرقاز، وتجي كان ب les petites boulettes تاع viande hachée. دوكا هذيك les astuces ماشي كيما قبل نديروها وحدها. Après باللحم تاع طراف non jamais de la vie، انا نقولها لكم انا هادو اللي سيتهم كاع بهم، بصح الدجاج تجي plus بنه على مرقاز واسمو. Après كل واحد و le goût ديالو. لا علينا، ما باتكم دوك ما بقى لي غير نقول لكم اشتركوا في القناة وديروا les j'aime و abonnez-vous sur la chaîne ملكه Cuisine ورسوا على الجرس ويلحقكم كل جديد، والى اللقاء.